السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله نقدم مع بعض بيتزا أوراق الدجاج. الوصفة دي جديدة ومختلفة، أنا شخصيا كنت أول مرة أجربها، عجبتني جدا، مناسبة لو في عزومة تبقى شكلها حلو على السفرة بتاعتنا، أو في عيد ميلاد بتعمل كم كويس وموفرة كمان في نفس الوقت، جديدة. وأنا بحب الحاجات الجديدة لأن هي بتضيف لمسة حلوة على السفرة بتاعتنا. ما خدتش مني وقت ولا مجهود، كانت بسيطة جدا ومكوناتها كلها بسيطة وموجودة عندنا. تعالوا نشوف عملناها ازاي. جبت هنا كيلو من اوراق الفراخ، غسلتها كويس وشلت منها الجلد وقطعتها زي ما انتم شايفين، وهنشفها كويس عشان تتشرب التتبيله اللي هستخدمها هنا من احسن التتبيلات اللي انا بفضلها، عباره عن سماق وليمون وزيت زيتون وحليب، فلفل ابيض وملح، قرفه، بهارات الدجاج العاديه، وحبهان ورق لورا انا بفضله جدا في تتبيله الفراخ، وخل بلسمك. هنزل البهارات كلها مع بعض ونقلبهم كويس قوي. فعلا جربوا التتبيله دي في الفراخ، هتعجبكم جدا ان شاء الله. زيت زيتون، الحليب، ونقلبهم كويس قوي. ممكن ادي رشه فلفل خفيفه كده، وبعدين هننزل بالتتبيله بتاعتنا على الفراخ. وطبعا احنا عارفين كل ما سيبنا التتبيله فتره اطول هتدينا طعم احلى. بعد ما هندخل التتبيله كويس في الفراخ ونغطيها، هنسيبها في التلاجة لمدة ساعتين أو 3 ساعات، ولو قعدت أكتر هيبقى أحسن. وحطيت هنا روزماري وريحان. هنغلف الفراخ بتاعتنا ونسيبها المدة المناسبة ليكو، وبعدين هندخلها على درجة حرارة 180 فرن متوسط لمدة ساعة إلا ربع. هتطلع لنا بالشكل الجميل ده، وطعمها حلو جدا ونكهتها حلوة قوي قوي. لحد هنا احنا عملنا الأوراق بطريقة حلوة ومميزة جدا. هنسيب الأوراق على جنب، ونجهز العجينة اللي احنا عملناها كتير مع بعض، عجينة البيتزا العادية بزيت الزيتون ومكونات البسيطة بتاعتها: زيت زيتون، سكر، خميرة، زبادي، كوبايتين زبادي. هنزل اول حاجة السكر والخميرة ومعاها المية الفترة، وهنقلبهم كويس ونسيب الخميرة عشان برضو نختبرها كل مرة نتأكد ان هي مظبوطة وسليمة. استخدمت هنا كيلو دقيق، رشيت عليها رشة من الملح واقلبها كويس. وهننزل زيت الزيتون. طبعا لو عايزين المقادير مظبوطة جدا هتلاقوها في صندوق الوصف، واحنا عملناها كتير مع بعض. عجينة البيتزا من اسهل العجائن اللي عملناها، السهلة اللي نتيجتها كانت حلوة قوي. بعد ما اتأكدت ان الخميرة مظبوطة هنزلها على الدقيق وهنعجنها بقى مع بعض كده. هندهن الطبق كويس بزيت الزيتون اللي هنحط فيه العجينة. هنسيبها تتخمر حوالي نص ساعة، من نص ساعة لساعة بالكتير قوي. اغطيها بالاسترتش وبعدين بالفوطة. هنجهز السطح بعد ما العجينة اتخمرت، هنقسمها. اخلي تقسيمة العجينة الكور على قد الاوراق بتاعتنا. انا استخدمت هنا كيلو دقيق مع كيلو من الاوراق، احاول اخلي العدد مظبوط. استخدمت هنا 3 بيضات، الصفار بتاعهم بس، معلقتين كبار من الصلصة، 3 معالق من البصل المجفف مش البودر، وسمسم وحبة البركة. الوصفة دي محتاجة مجموعة كده من ميكس الجبن الكتيرة علشان تبقى من جوه كده بتشد وطعمها حلو. هنضرب بقى البيض، صفار البيض مع السلطة كويس، ممكن نرش عليها رشة ملح وفلفل. وهنجهز العجينة بتاعتنا، هفردها كده بشكل عشوائي خالص من غير اي شكل معين ولا اي حاجة. موضوع سهل قوي وبسيط، ممكن تخلوا اي حد يساعدكم فيه برضو. بعد ما فردنا العجينة وخليت سمكها كده مش تخين، اقرب للرفيع، ابتدي احط مجموعة الجبن بتاعتنا. ممكن تحطوا جبن وزيتون، ممكن تحطوا جبن وذرة، الحشوة بقى اللي انتوا تفضلوها يعني براحتكم خالص. انا هنا اكتفيت بمجموعة الجبن بس زودتها شوية. وهنقفلها كده زي ما انتوا شايفين، سهلة جدا جدا وما فيهاش اي حاجة وجديدة ونتيجتها حلوة قوي. هقفل بس كده العجينة كويس عشان لما تدخل الفرن ما تفتحش مننا. هنعمل واحدة كمان بنفس الطريقة. مش معتمدين هنا على شكل معين ولا حاجة، بمجرد بس ان احنا فردنا العجينة وندخل جواها الحشوة اللي انتوا تفضلوها، طبعا اي حشوة.
هحط بقى الصلصة وصفار البيض، رشين عليهم رشة ملح وفلفل. ما تنسوش هنا ترشوا رشة زيت في الصينية اللي هتستخدموها. لو حابين تحطوا الصلصة والبيض في الناحيتين بتوع الفراخ ممكن تعملوا كده. هندخلها على فرن 180 برضو في الرف الأوسط لمدة تلت ساعة. تطلع معانا صينية جميلة جدا. عايزين تسموها بقى زي ما انتوا حابين، بيتزا او راكة دجاج او راكة دجاج بالبيتزا. الفراخ طعمها حلو جدا، تتبيلتها كانت حلوة، الجبنة اللي جوه بتشد وطعمها حلو مع العجينة كانت مظبوطة قوي. وصفة جديدة ومختلفة، اتمنى تجربوها وتقولوا لي ايه رأيكم. يا رب الفيديو يكون عجبكم، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.